شو هي أهم التطبيقات اللي ممكن تلزمنا وقت نجي لنعيش بتركيا؟ السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم أصدقائي بحلقة جديدة. اليوم حلقتي للأشخاص اللي حابين ينتقلوا للعيش بتركيا كإقامة سياحية طويلة أو قصيرة أو أي نوع من أنواع الإقامة في تركيا، لأنه بالنسبة للسياح ما رح يستفادوا كتير من هذا الموضوع، بتكون جولتهم كتير قصيرة. أول شيء بدي أبدأ معكم بالتطبيقات الحكومية. وليش بتلزمنا التطبيقات الحكومية؟ تركيا بلد يعني كتير قوية بموضوع المعاملات الإلكترونية، فكتير رح تلزمنا هي الأمور أو كتير رح تلزمنا التطبيقات لتساعدنا بتسهيل حياتنا اليومية. ورح نبتدي بأول تطبيق وأنتم رح تعرفوا شو رح يسهل علينا وشو رح يساعدنا. أول تطبيق اسمه إي دولت، الدولة الإلكترونية. هذا التطبيق تقريبا كل شخص مقيم بتركيا عنده منه، وإذا أنتم كمان ناويين تجوا لازم تفكروا تسووا هذا التطبيق. طبعا التطبيق بتنزل متجر جوجل بلاي أو الأب ستور بشكل مجاني. بعد ما ننزله ما فينا ندخل عليه إلا ليكون عنا إقامة، وعلى مبدأ الإقامة منروح على أي فرع من فروع البريد التركي اللي اسمها BTT ومنطلب منهم إي دولة شيفرسي. طبعا رح أكتب لكم إياها بالوصف أسفل الفيديو منشان تتذكروها. إي دولة شيفرسي. بعد ما نطلبها بيعطينا كود من عدة أرقام من دخله، وبعدين فورا فينا نغير الرقم لأي رقم بدنا إياه نحن. لكن لأول مرة رح تكون هو طلب من البريد التركي ورح تكلفنا 5 ليرات تركية، يعني أقل من دولار تقريبا. هذا التطبيق فينا نعمل عليه كافة معاملاتنا يعني الحكومية لكن بشكل إلكتروني. مثلا تسجيل عنوان سكن اللي هو بيلزمنا لفتح حساب بنكي، اللي بيلزمنا لتثبيت سكننا بمنطقة محددة، بيلزمنا لكتير امور. يعني مثلا اذا كمان وظيفه، بعض الوظائف بتقلنا انه بدنا اثبات عنوان سكنك، بيلزمنا كتير شغلات رح تطلب منا عنوان السكن، رح تتعرفوا عليها لاحقا بتركيا. فهي الشغله الثانيه فينا نطلع شهاده لا حكم عليه لبعض الشركات، لامور سفر، لاي شيء تاني، بدل ما انا اروح على العادليه واستنى على دور طويل واحضر تفتيش وادفع مواصلات. لا، فيني بدقيقه واحده اني اطلعها من على الانترنت بدون ما اروح ولا اجي. فيني اخذ لبعض الجنسيات مثل الجنسيه السوريه، لانه ما بيحق لهم السوريه والفلسطينيه، وبعض الجنسيات اللي مسجلين تحت الحمايه المؤقته ما فيهم يتحركوا ضمن المحافظات الا ما ياخذوا اذن طريق، اذن عبور. يعني مثلا انا بدي اطلع من اسطنبول الى غازي عنتاب، ما فيني اسافر الا ما اطلب اذن طريق. اذن الطريق كمان بحسن اخذه عن طريق الاي دولت. بحسن افتح عدادات المي والكهرباء والغاز عند استئجار او شراء بيت جديد. بحسن اني اغلق العدادات اذا بدي اسلم بيتي. كتير امور او كل شيء امور حكوميه ممكن تتخيلوها منلاقيها على تطبيق واحد بس اللي هو اسمه اي ديفلت، الحكومه الالكترونيه. نجي للتطبيق رقم 2 اللي هو اي نبض. اي نبض هو تطبيق كمان حكومي، والوظيفه الرئيسيه تبعه هو الشغلات الصحيه او الامور الصحيه. هلا اي شخص عنده سيجورتا تامين او عنده تامين حكومي او خاص او اي نوع من انواع التامين، بس يدخل على المشفى باغلب الاوقات بيطلبوا منه انه حلل مثلا دم، حلل اي شيء، عمل صور اشعاعيه، عمل كذا عمل كذا. بيتفاجئ انه هو ما عم يمسك شيء بايده نهائيا. رح يعطوه باركود صغير بينقله من الدكتور الاول للدكتور الثاني هيك لحتى يوصل لنهايه علاجه، وبيحمل حاله بيرجع على البيت بدون ما يمسك اي ورقه بايده. هي كل الأوراق والوثائق بتضل مسجلة عندهم، هن ما راح يعطوك نسخة منها، لكن إذا حبيت تحصل نسخة بتفوت على هذا التطبيق، وفي منه موقع. طبعا الاثنين في منهم تطبيق وموقع، بتفوت عن طريقه وبتحسن تاخذ صورك الإشعاعية وتحليلاتك وكل أمورك. وطبعا فيك تسجل في شغلة كتير حلوة اللي هي بتسجل معلوماتك الأساسية لأول مرة، مثل طولك ووزنك وعمرك وعائلتك، وبتحدد طبيب للعائلة، بتحدد شخص قريب منك لا سمح الله إذا كنت لحالك أنت وما في عندك حدا نهائيا. فبحال صار معك أي شيء صحي لا سمح الله عن طريق اسمك، بيحسنوا هن يفوتوا على السيستم ويشوفوا إنه مين الشخص القريب منك لحتى يخبروه بحالتك. أي شيء تاني ممكن بدهم إياه بيقدروا يرجعوا له، مثلا اسمك ووزنك طولك، يعني كل معلوماتك بيلاقوها عن طريق السيستم. وبنفس الوقت أنت بتلاقي المعلومات اللي ناقصتك، اللي ما عطوك إياها هن بالبداية بتلاقيها. رقم 3 بالنسبة للتنقل داخل اسطنبول أو داخل أي محافظة ضمن تركيا،
رح نستخدم تطبيق جوجل مابس. أغلب الأشخاص اللي بتتواصل معي أو اللي بتشوف فيديوهاتي بيسألوني كيف رحت على تقسيم، كيف بدنا نروح من تقسيم للأمينون، وكيف بدنا نعمل كذا لكذا. على حسب الشارع اللي انت بتكون فيه بيختلف نوع المواصلة ورقم الباص وبيختلف كل شيء. فأفضل شيء انك انت دائما تفتح جوجل مابس وتعطيه، مثلا انت واقف بالسلطان أحمد بتقول له أنا بدي أروح على تقسيم، وبتعطيه انه بدي اطلع، يعني كيف الاتجاهات، شو هي الباصات او المواصلات العموميه بدي اطلع فيها. من المكان اللي انت واقف فيه رح يكتب لك وين تمشي وشو تركب، رقم الباص، كم محطه لتنزل مع اسماء المحطات، ولما تنزل اذا لازمك تبدل لمواصله ثانيه. يعني رح يشرح لك شرح كافي ووافي لحتى توصل لوجهتك. لانه اذا بدك تسال على كل مشوار وين بدي اروح بحياتك ما رح يعني تستدل بشكل صحيح. افضل من جوجل مابس بهي الشغله ما راح تلاقي. حتى الاشخاص اللي مقيمين بتركيا لسنوات بيستخدموا نفس التطبيق، لانه ما راح تقدر تحفظها، ما راح تقدر تحفظ محافظه واحده منها. مثلا اسطنبول انا من 5 سنوات مقيم هون، لحد الان مالي حافظها كلياتها، وبعض الاوقات بيجيني شغل باماكن جديده فبفتح جوجل مابس لاتاكد انا كيف بدي اروح. رقم 4 وهو تطبيق يعني مهم للأشخاص، لبعض الأشخاص اللي بيشتغلوا، اللي عندهم سيارات، يمكن ما يكون مهم للكل، اللي هو بيوك شهير بلديسة. هو تطبيق حكومي كمان، بيحكي لنا عن حالة الطرق، الازدحام المروري، بيحكي لنا قديش مثلا أنا إذا بدي أوصل من هون لشغلي قديش رح ياخد معي وقت بسبب الازدحام، إذا في حفريات، في شارع مثلا مسكر، صاير أي أعمال صيانة، فرح يخبرني بكل هي التفاصيل عن طريق هذا التطبيق. طبعا اسماء التطبيقات كلها رح تكون موجودة اسفل الفيديو، رح احط لكم اياها كمان ضمن الفيديو بالوصف. خلصنا هدول التطبيقات الحكومية، بيجي عنا تطبيقات للحياة اليومية. هون بنعتمد على التطبيقات بكل شيء بحياتنا، يعني اكلنا وشربنا ولبسنا وكل شيء كل شيء بيوصلنا على البيت عن طريق التطبيقات. طبعا في اشخاص رح تقول لي ايه شيء عادي هذا ببلداننا موجود، وفي اشخاص رح تستغرب. مثلا بسوريا ما عندنا هالشغلات هي، بالاردن كتير نادر هالشي هاد، بلبنان بشكل وسطي، بالسعودية في توصيل لكن كمان بشكل وسطي. هون معتمدين على التوصيل بشكل لا يوصف. فأول تطبيق بدي ابتدي فيه اللي هو يوميا بيلزمنا تقريبا اسمه يمكسبتي. يمكسبتي هو تطبيق بيوصلنا أكل وشرب على البيت، وبنفس الوقت في له فرع تاني من ضمن نفس التطبيق هو سوبر ماركت، بتحسن توصي على أي شيء بدك إياه من السوبر ماركت، وبياخدوا فرق بسيط جدا عن السعر اللي بتشوفه بالمحل نفسه وقت تروح. طبعا فينا نطلب كل انواع الاكل الموجوده عندنا بمنطقه، يعني على مسافه كتير منيحه بتكون. هو بيرجيك انه على حسب عنوانك اللي حطيته، بيقول لك شو في مطاعم حواليك شو فيك تطلب منها. وسعر الاكل اغلب الاوقات بيفرق، مثلا نص ليره، ليره ونص، ليرتين لبعض الوجبات، يعني ما هالرقم الكبير انه نحكي فيه. لو انت بدك تنزل وتاخذ مواصله تروح تجيب الاكل رح تدفع اكثر من هيك. في عنا كمان تطبيق جيتير. تطبيق جيتير هو يوصلنا اي شيء بدنا اياه من السوبر ماركت، مو العاديه، السوبر ماركت الكبيره جدا، يعني من خضروات لمياه، عبوات المياه الكبيره، لحتى الشيبس والبسكوت، لاي شيء بيخطر على بالنا من السوبر ماركت بيجيب لنا اياه على البيت، وبياخذ اجار توصيل جدا بسيط. وطبعا في ميزه بتطبيق جيتير انه بيحكي لك شاب التوصيل، يعني صاحب الدراجه، انه وين صار بالضبط. يعني في عندك متابعه من لحظه تعطي الطلب، انت بيقول لك انه هلا توجه للسوبر ماركت او توجه للمركز تبعهم، عبى الاشياء، طلع من السوبر ماركت باتجاهك، ووين ماشي بالطريق بالضبط، ووصل لعندك مثلا هلا رح يدق الباب. يعني في متابعه كتير قويه. طبعا من بعض التطبيقات المهمة جدا كمان، وقت نجي بنصح أي شخص جاي يعيش هون إنه يفتح حساب بنك، وكل البنوك إلها، كل بنك له تطبيق خاص فيه. طبعا العمل عن طريق التطبيق بيسهل علينا كتير أمور، ما في داعي لا نروح لحتى ندفع أجار بيت أو نعمل مثلا ندفع فواتير بالمراكز، لأنه الأشخاص اللي ما عندها حسابات بنكية بتضطر إنه تروح لعند صاحب البيت وتعطيه المصاري بإيده، تروح لعند شركات مثلا المي والكهرباء والغاز او مراكز دفع الفواتير وتدفع لها. بحال مثلا عندهم اي شيء بدهم يروحوا يساووا نفس القصه، انه يروحوا يدفعوا كاش بشكل دائم ويروحوا مشاوير بعيده. اما عن طريق تطبيق الموبايل فيك تحول مصاري اصدقائك، تاخذ مصاري، تشتري عن تطبيقات الاونلاين حكينا عليها قبل شوي، تعمل كافة معاملاتك وانت قاعد بالبيت بدون ما تضطر تروح ولا تجي نهائيا. واخر شيء عنا بعض التطبيقات اللي بتوصلنا اي شيء من اغراض البيت اللي بنحتاجه. مثلا في عنا تطبيق اسمه ان اون بير.
يعني N11. N11 طبعا في له أمثلة كتير اللي هو هيبسي بورادا وجيتي جديور، ولسه في كمان كتير مثل تشيجيك سبتي. هدول التطبيقات كلياتهم أي غرض من أغراض البيت بيلزمنا. مثلا أنا لازمني سجادة، لازمني جلالة، لازمني كمبيوتر، كيبورد، أي شيء ممكن يلزمني. حتى لو ممكن تلزمني هاي أنا فيني أطلبها وتوصلني على البيت، مع أنه هي شو ممكن نتوقع سعرها مثلا ليرة، حتى بالليرة بيجيبوا لنا على البيت ما عندهم أي مشكلة. اي شيء ممكن نتخيله نطلبه وبيجينا على البيت. طبعا كل تطبيق من هدول بيعمل على نظام التجار، يعني كل تطبيق ماله صاحب واحد، بيكون في عدة تجار بقلبه بتبيع هاي الشيء. فأهم شيء وقتنا نشتري من هالتطبيقات نشوف الريفيوز القديمة أو التقييمات للمنتج اللي عم نشتريه إذا كانت جيدة أو لا. هاي التطبيقات كمان كلها رح أوضع لكم إياها بسفل الفيديو. وأنتم هون برجع بقول لكم إنه بس تعيشوا بتركيا ومستقرين ما في داعي تطلعوا من البيت لتجيبوا أي شيء، كل شيء بيوصلكم لعنكم، والفرق لا يذكر. وحتى في بعض الأوقات بتكون السعر أقل من لما تروح تشتري بنفسك، مثل التطبيقات اللي حكيت عليها بالنهاية اللي هي الشراء عبر الإنترنت لأغراض المنزلية أو الشخصية أو الألبسة. هي كلها موجودة ضمن هذول التطبيقات، فأغلب الأوقات بتكون أقل من لما تروح أنت تشتريها بنفسك. هيك وصلنا نهاية حلقتنا. رجاء ما تنسوا الاشتراك بالقناة، وكمان تخبروا أصدقائكم اللي عايشين بتركيا بهي الفيديوهات، أو أي شخص حابب أنه يزور تركيا مشان كمان هو يستفاد من هي المعلومات. نتشكر مشاهدتكم وبنشوفكم فيديو جديد بأمان الله.